تشغيل غسالة البوش ال9 كيلو ال 38 الألماني. عندنا مقبض الباب هنا في الجنب، من هنا بفتح الباب. كمية الهدوم اللي الغسالة بتاخدها 9 كيلو. طبعا 9 كيلو دول بيختلفوا على حسب الخامة أو القماشة اللي أنا هحطها جوه الغسالة، بحيث مثلا لو أنا في العادي بحط قطن خفيفة فهي 9 كيلو بتاعتها مثلا بتكون تلتين الحلة وبسيب شبر فاضي فوق الهدوم. لو أنا في العادي بحط كميات أتقل مثلا أو خامات أتقل من كده بقلل الكمية، ممكن أوصل لنص الحلة مثلا في الحاجات التقيلة، أقطان التقيلة مثلا أو الأقطان الشتوي أو الفوط أو الأصواف، الحاجات اللي زي كده بقلل الكمية. حاول قدر الامكان ان انا الحاجات اللي زي بعض احطها مع بعض جوه الغساله وما اخليش حاجه خارجه لغايه الكاوتشه بره، هنا تبقى الهدوم جوه الحله، بحيث ان لما الباب يقفل ما تبقاش الهدوم خارجه من بره عامله عازل ينقط ميه بعد كده. عندنا درج المسحوق في الجنب الشمال، الكلور والفانيش على اليمين، والدوني في النص. الدوني في النص لغايه تحت السهم الازرق اللي مكتوب ده عليه ماكس. الكلور والفانيش هنا ممكن استخدمهم عادي، بس الكلور طبعا بخففه شويه، والمسحوق في الجنب الشمال سواء اذا كان باودر او جل. تشغيل، اول حاجه بفتح الزرار من هنا، زرار الباور. الغساله بتنور معايا، ببدا من السلكتور اختار البرنامج اللي انا محتاجه على حسب نوع الخامه اللي انا عندي، ممكن احركه شمال او احركه يمين، ده بيلف معايا لفه كامله مفيش اي مشاكل فيه يمين او شمال. طبعا اهم ما في الموضوع ان انا اختار البرنامج المناسب، بحيث ان الغساله بتختار لي الوقت ودرجه الحراره وسرعه العصر المناسبين للبرنامج. لو الحاجات دي بالنسبه لي كده مناسبه تمام، ممكن بدوس على الستارت دوسه واحده، الباب بيقفل وبتبدا الغساله تشتغل. المؤشر اللي بالازرق ده كميه او مقدار المايه اللي الغساله هتسحبه، والمؤشر اللي بالاحمر مقدار الكهرباء اللي الغساله هتسحبه. لو محتاج ان انا اعدل في الاوبشنز قبل ما ادوس على الستارت، ممكن ان انا اعدل معايا اوبشنز. عندي اول حاجه انتي ستين، ده بعدل منه نوع البقعه. لو انا عندي نوع بقعه معينه في الهدوم بحط على البقعه نفسها الفانيش او الحاجه اللي انا هستخدمها للتنظيف، واختار نوع البقعه اللي عندي. انا عندي بقعه حبر او بقعه دم او بقعه عصير او بقعه زرع، لو بقعه من الزرع وكده. وبعد كده عندي هنا حاجه اسمها سبيد بيرفكت بختاره لو انا مستعجل عايز الغساله تخلص البرنامج في وقت اسرع، بدوس عليه يختصر الوقت لكن بيزود استهلاك الميه واستهلاك الكهرباء. ايكو بيرفكت العكس، انا مش مستعجل، انا عايز اوفر ميه وكهرباء فيديني وقت اطول ويقلل الميه ويقلل الكهرباء. بعد كده عندي التمبريتشر، ده درجه الحراره، بظبط منه انا عايز درجه الحراره على حسب الحاجه اللي انا حاططها. وعندي سرعه العصر برضو ببدا اظبطها على حسب الحاجه اللي انا عايزها جوه الغساله. عندي فوق هنا زرار اسمه بري ووش، بختاره لو انا عندي الهدوم فيها اتساخ شديد فبختار الاوبشن ده. في الحاله دي الغساله تغسل مرتين، فبحط مكيال مسحوق في الجنب الشمال، والجنب اليمين بحط فيه نص مكيال. بس في الحاله دي انا بحط المسحوق في الجنبين باودر مش جل، باودر بس مع بري ووش. ده عشان الغساله في بري ووش بتسحب كل جنب منهم لوحده، فتقدر ان هي تسحب الجنب ده الاول تعمل بيه غسله صغيره، وبعدين تسحب المسحوق اللي في الجنب الشمال تعمل بيه الغسله الطويله، وبعد كده الشطف والعصر. بعد كده عندي اوبشن اسمه اكسترا رينس، ده بختاره لو انا عايز ادي شطفه زياده للبرنامج. وعندي هنا حاجه اسمها ايزي ايرون، ده بختارها تقلل معايا سرعه العصر بحيث ان هي تكون سرعه متوسطه ما تسببش كرمشه في الهدوم وبالتالي ما تاخدش جهد كبير في الكوي. تحت هنا عندي زرار اسمه ريدي ان ده انا بحدد منه هطلع الهدوم من الغساله بعد قد ايه تقريبا. يعني لو الغساله في العادي مدياني وقت البرنامج مثلا ساعتين ونص زي ما هي كاتبه، او ساعه او نص ساعه على حسب البرنامج اللي انا مختاره، انا مش هطلع الهدوم اول ما الغساله هتخلص، انا هزود الوقت شويه. هقول للغساله مثلا انا هطلع الهدوم بعد 8 ساعات، بعد 10 ساعات، معايا لغايه 24 ساعه تاجيل. وقت اللي انا بظبطه ده هو عباره عن ان هو وقت انتظار، وبعد كده البرنامج يشتغل فيخلص لي على عدد الساعات اللي مكتوب. تمام، الديلي بتاعها لغايه 24 ساعه. بعد ما بظبط كل حاجه في البرنامج بدوس على ستارت دوسه واحده، علامه الباب هتروح وهسمع الباب اتقفل، التكه بتاعت الباب كده، الباب مقفول. انا كده ما اقدرش افتح الباب، وكده الغساله خدت امر بالتشغيل. طيب في وسط البرنامج لو حبيت افتح الباب عشان ازود حاجه في الهدوم او اشيل حاجه، بدوس تاني على ستارت، تكتب لي حرف البي وعلامه الباب ظهرت كده، اقدر افتح الباب. طبعا في 4 حالات ممكن يخلوا الباب ما يفتحش: لو الميه كتيره جوه الغساله، لو درجه الحراره عاليه، لو الكهرباء قطعت وهي شغاله، او لو قفلت الباور وهي شغاله. دول 4 حاجات يخلوا الباب ما يفتحش. بعد ما بقفل الباب طبعا بدوس على الستارت تاني وتبدا الغساله تشتغل. عندي هنا برضو في الزرار بتاع ريدي ان في البلس والماينس، دول ما بينهم علامه مفتاح، ممكن ان انا بدوس عليهم مع بعض لمده 3 ثواني فيعمل لي تشايلد لوك على لوحه المفاتيح كلها، يظهر لي علامه المفتاح ده. كده لو انا حركت البكره او جيت اعدل اي حاجه في البرنامج الغساله مش هتقبل، حتى لو انا قفلت الباور خالص وشغلتها تاني بعد كده هتكمل نفس البرنامج اللي وقفت عنده، مش هتبدا من اول وجديد.
عشان الغيه بدوس على ريدي ان برضو 3 ثواني، على البلس والماينس 3 ثواني، علامة المفتاح راحت كده، اقدر ان انا اعدل البرنامج زي ما انا عايز. درج المسحوق عندنا هنا سهل الفك، عشان لو حبيت ان انا افك الدرج انضفه بدوس هنا واسحب الدرج لبره بالشكل ده. اقدر اغسل الدرج على الحوض وانضف مكان الدرج هنا، وبعدين ارجع الدرج تاني مكانه. وعندي هنا في برنامج لتنظيف الحله. البرنامج ده ممكن ان انا بستخدمه مره كل شهر بازازه خل، وكل 6 شهور بطلب من الشركه منتج تنظيف غساله الاطباق او غساله الملابس، اسف، بطلب منتج تنظيف غساله الملابس بيتعمل بيه مره كل 6 شهور على البرنامج بتاع تنظيف الحله. وكل شهر بعد ما اعمل دوره التنظيف دي افتح الفلتر هنا، بطلع الخرطوم، افك الكاب بتاعه ده وافضي الخرطوم ده يفضي معايا ميه في اي طبق بلاستيك، بحيث ان انا لما افتح الفلتر نفسه الارض ما تتغرقش معايا ميه. في حاله لو انا الغساله شغاله معايا زي كده وحبيت ان انا افضي الميه اللي فيها بعد ما كنت مثلا مليت شويه ميه وعايز ان انا افضي الميه اللي فيها دي خالص، بحرك السلكتور عندي هنا، اجيب على برنامج اسمه تفريغ. البرنامج ده بياخد معايا دقيقه واحده، بدوس ستارت وبسيبها تخلص الدقيقه دي، تصرف الميه اللي جواها، وبعدين هتكتب 0 على الشاشه وتدي صفاره بان هي خلصت.